مرحبا واهلا فيكم بفقرة جديدة من فقرات حياتك اسهل، الفقرات اللي بنقدم من خلالها نصائح ومعلومات لذوي الاعاقة وذويهم، بس بهالفقرة تحديدا حيكون في معلومات طبية عامة بتفيد كل الناس. بس قبل ما احكي عن موضوع هالفقرة لازم اشكر الدكتور رامي شاكر العزب، استشاري جراحة الكلى والمسالك البولية في مستشفى الملك المؤسس عبد الله الجامعي، والاستاذ المشارك في جامعة العلوم والتكنولوجيا الأردنية، ورئيس جمعية جراحي الكلى والمسالك البولية الأردنية. الدكتور رامي بنفسه حيقدم لكم المعلومات والنصائح بهالفقرة، لازم أشكره على دعمه لنا بالمعلومات القيمة اللي بيقدم لنا إياها. موضوع الفقرة هو التهابات المسالك البولية والمضادات الحيوية عند مصابين النخاع الشوكي. قبل فترة طلبنا منكم تبعثوا لنا الأسئلة اللي بتحتاجوا إجابتها في هالموضوع، وطرحناها للدكتور رامي لحتى يجاوبكم عليها. بالرغم من انه الاسئله انطرحت من مصابين النخاع الشوكي وانه الاجابات توجهت لمصابين النخاع الشوكي، الا انه مثل ما حكيت لكم في معلومات مهمه بتفيد كل الناس، في معلومه مهمه وجديده رح يحكي لكم اياها الدكتور عن الحصى البوليه. اما اجابات الاسئله والمعلومات اللي بتفيد وبتخص مصابين النخاع الشوكي بهالفقره رح تكون عن التهابات المسالك البوليه المتكرره اللي بتصير معهم، شو اسبابها ومدى خطورتها وشو اعراضها. واخيرا بنهايه الفقره رح يقدم الدكتور مجموعه نصائح لمصابين النخاع الشوكي ليتفادوا الاصابه بالتهابات المسالك البولية. بتمنى تلاقوا إجابات كل أسئلتكم بهالفقرة. احضروا هالفقرة لنهايتها وشوفونا بفقرات جديدة من فقرات حياتك أسهل. دمتم طيبين. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الموضوع كمان ريليتد لإصابات النخاع الشوكي. اليوم راح نحكي علاقة الإصابات هاي بالمضادات الحيوية والالتهابات المتكررة وكل هاي الأسئلة اللي بتسألوا حالكم عنها. السؤال الأول، الناس اللي عندهم إصابات بالنخاع الشوكي عندهم التهابات بولية زيادة عن غيرهم؟ الجواب نعم. الأسباب تتلخص بعدة أسباب، أنا ما بعرف عددهم، بس واحدة تتعلق بالطريقة اللي بيبولوا فيها. مصابين النخاع الشوكي إما بيبولوا بضغط عالي جدا أو بيبولوا بدون كفاءة، بمعنى آخر التفريغ لا يكون كامل. طيب إذا بولوا بضغط عالي في عنا خطورة إنه البول يرجع على الكلية، بمعنى آخر التفريغ مش كامل، بيكون جزء من البول بيطلع بالعكس باتجاه الكلية. هذا الحكي إذا كان عندنا التهاب بسيط بالمثانة قابل للتفريغ تحول لالتهاب بالكلية، والتهاب الكلية دائما أشد. السبب الثاني إنه التفريغ لا يكون كامل، فبالتالي بيظل بالمثانة جزء من البول، هذا الجزء بيقعد بيركض، المثانة يعني غير قادر على تفريغ هذا الجزء، فالبكتيريا بتأخذ وقتها حتى تنمو وتكبر. طبعا يعني كلياتنا عندنا بكتيريا، نعم كلياتنا عندنا بكتيريا، كلياتنا بيدخل لنا البكتيريا إلى البول، لكن إحنا بنتخلص منها بأن نفرغها. نفس المبدأ تبع الإسهال، سوري يعني، بس لما يكون المريض عنده إسهال الجواب الصح إنك ما تمنع الإسهال، لأنه هو شر داخل جسمك بدك تخلص منه. نفس المبدأ، إذا ما كان في تفريغ كويس البكتيريا اللي بتدخل، وخصوصا عند الإناث لأنهم أكثر عرضة للالتهابات البولية، ممكن إنها تتطور، وممكن البكتيريا يعني تقعد وتترعرع في هذا الموضوع. السبب الثاني أو الثالث صار استخدام القسطرات. استخدام القسطرة لا يمكن بأي شكل من الأشكال إن نمنع التهاب البولي باستخدام القسطرة إذا بقيت داخل جسم الإنسان أكثر من يومين. خلص إذا ظلت أكثر من يومين بدك تعرف إنه صار فيها بكتيريا. هذا البكتيريا إذا المريض بيشرب كويس بيغسلها، لكن إذا المريض ما بيشرب كويس أو عنده سكري أو عنده انخفاض بالمناعة ممكن إنها تتحول لالتهاب يعني داخل جدار المثانة أو الكلى. السبب الأخير وجود الحصاوي. وجدوا إنه مصابين النخاع الشوكي لأنهم في جزء منهم ما بيتحرك بشكل كافي، جزء من بيصير في يعني زي ذوبان للعظم تبعهم، ونسبة إصابتهم بالحصى في المسالك البولية أكثر بكثير لأنهم ما بيتحركوا، فما بيستفيدوا من كل الكالسيوم. فالحصوة هاي لما تنزل بالمسالك البولية ويسكن عليها البكتيريا ما في طريقة إنك تنتهي من هاي العدوى إلا بإزالة الحصوة. خلص بصير جسم غريب وفي عدوى. هل هناك أعراض الالتهابات البولية لديهم؟ المشكلة عندنا في بعض مرضى
النخاع الشوكي انه احساسهم بالاعراض مختلف عن احساس غيرهم. بمعنى اخر ما عنده حرقه بالبول، ما عنده وجع باسفل البطن اذا كان احساساته يعني مفقوده مثلا السره وتحت والى اخره. فنعتمد على اشياء مقابله اللي هي رائحه البول، لون البول، تركيز البول. إذا كان لون البول اختلف ممكن يكون بعده أصفر، يعني ما اختلف لونه لكن تركيزه عالي. وأكبر دليل على أنه المريض ما بيشرب سوائل كويسة أنه يكون لون البول مركز. الشغلة الثانية ممكن يكون عندهم انتقال للبكتيريا للكلى، هون بصير في عندهم جملة أخرى من الأعراض اللي لها علاقة بألم الخاصرة وارتفاع درجة الحرارة وإلى آخره. امتى المريض لازم يجي عندنا على المستشفى؟ احنا بنقول انه مرضى النخاع الشوكي بنحب انهم دائما يكونوا معنا، وكثير حالات لما يكون مثلا اصابه بالنخاع الشوكي زائد سكري، زائد تدخين مزمن، زائد ارتفاع ضغط الدم، بنحب انه نعمل لهم زراعات حتى بدون اعراض من كل فتره وفتره. يعني لازم الطبيب يكون عنده حد العتبه منخفض حتى يعمل الزراعه، ما يستنى عبر ما يصير في عنده التهابات. إذا كان الصورة السريرية بتقول إنه في احتمال بسيط إنه يكون اعمل زراعة، ما تعتمد على يعني إنه يكون المريض عنده الأعراض مشابهة للإنسان اللي ما عنده إصابة بالنخاع الشوكي. تمام؟ طيب بيسألوني طيب نأخذ مضاد حيوي؟ واحدة من المصائب اللي إحنا مصابين فيها إنه المرضى بياخذوا مضاد الحيوي بدون زراعة. قاعد بتطور عندنا بكتيريا غريبة جدا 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 موجودة، يعني طلعت في بلدان كثيرة متقدمة جدا. لما يكون في عندنا أبيوز، إساءة استخدام للمضادات الحيوية، البكتيريا تنبسط على المضاد الحيوي لأنها بتكون مناعة إلها. إيش هاي المناعة؟ راح تستغربوا أقول لكم إنه البكتيريا المسببة لمعظم الالتهابات البولية اسمها إيكولاي تعمل إنزيم يكسر المضاد الحيوي. تخيلوا قديش عدائية بتصير. فأنت بتعطي المضاد فيه بتكسره، ولها اسم ESBL بوزيتيف. فهاي البكتيريا ما بنفع معها إلا علاج بالوريد ودخول على المستشفى ومن 7 ل 10 أيام وإعادة زراعة 2 أو 3 أثناء الدخول. فإحنا بنوصل لمرحلة بصير يعني الاحتماليات استخدام مضاد الحيوي أقل وأقل. بدل ما يكون في عندنا 20 مضاد حيوي نختار منهم بصيروا 5، بعدين بصيروا 3، بعدين بصيروا 2، بعدين ولا إشي بزبط. في بعض الأحيان النادرة جدا لكن للأسف تحدث ولا مضاد حيوي بيشتغل. فبشو رح نعتمد على مناعة المريض، نترك المريض يطيب لحاله. إذا ما طاب لحاله مشكلة. وللعلم ويعني مش للتخويف بس، أهم سبب لوفيات كبار السن في وحدات العناية الحديثة هو التهاب الرئة والتهاب المسالك البولية. التهاب الرئة الناس منتبهت له، بس التهاب البولية ما مش قاعدين بعطوه الاهتمام المناسب. إذا بدنا ناخذ مضاد حيوي على العمي شو ناخذ؟ أول شيء ما تاخذ، بس إذا كنت مضطر ومش عارف تشوف طبيب لازم تاخذ نوع من المضاد الحيوي ما استخدمته قبل هالمرة احتياطا. ولازم إذا الصيدلاني يعني بده يتعاون معك لازم يعطيك النوع اللي بيغطي بسموه جرام نيجاتيف، الصبغة بكتيريا الصبغة السلبية. طبعا كل المفروض الصيدلانيين بيعرفوا هذا الحكي، هذا إذا اضطرينا. otherwise نيجي على الطبيب بيعمل تحليل بول، زراعة بول. تحليل بول بده ساعة، فهو من تحليل البول بيقول إنه إحنا متجهين نحو الالتهابات. ممكن الطبيب في حالات معينة وخصوصا مرضى كبار السن والسكري والى اخره والنخاع الشوكي يعطيك مضاد حيوي عبين ما تطلع نتيجة الزراعة. يعني نتيجة الزراعة بدها 2 إلى 3 أيام. فممكن يعطيك مضاد حيوي تجريبي بنسميه امبيريكال، تجريبي للحدس تبعه، الإحساس السريري تبعه إنه خلينا أعطيه هذا المضاد الحيوي حتى يطلع نتيجة الزراعة. آخر سؤال: ما النصائح لتفادي حدوث الالتهابات؟ أولا النظافة الزائدة مش كويسة للعلم، زي النظافة السيئة. وجدوا الأطباء إنه لازم خصوصا الإناث لازم تنشيف المنطقة وليس غسلها بالماء، هاي خطأ شائع. كمان التنظيف يكون من الأمام إلى الخلف حتى ما نجيب البكتيريا الموجودة حوالين الشرج أو المستقيم ونحطها بالمسالك البولية. في أنواع أغذية بتزيد المناعة. الأغذية اللي بتزيد مناعة الجسم إجمالا هي بتزيد كمان
مقاومة الجسم للمضادات للالتهابات البولية. يعني بشكل عام أنت بدك تغذية، بدك خضرة، بدك فواكه، بدك تخفف لحوم حمراء، بدك تخفف صوديوم لأنه الصوديوم بيزيد الترسبات. في خطأ شائع وحاب أحكيه، إنه مشتقات الألبان بتزيد الحصى البولية. العكس تماما، كل ما أخذت مشتقات ألبان أكثر نسبة إصابتك بالحصى البولية أقل. هاي مفاجأة لكل الناس. فواحدة من النصائح الشائعة الخاطئة إنه خفف ألبان عشان تخفف حصى بولية، مش مزبوط. طيب الزنك، الأغذية الغنية بالزنك بتزيد المناعة. شرب السوائل باستمرار واحدة من الأشياء اللي بتخفف التهابات المسالك البولية. إنك تروح على للنوم وإنت عندك بول، حاول إنك ما تأجل البول، لأنه في الفترة اللي بتكون نايم فيها هي حوالي 6-7 ساعات إذا كنت يعني محظوظ. البكتيريا ما في حركة للبول، فالبكتيريا بتأخذ أمجادها يعني وتصير في التهابات كثيرة. الإناث برضه بننصح خصوصا الصبايا الصغار إنهم ما يلبسوا الغيارات اللي فيها مواد صناعية كثير. بنحب نقرب على القطن أكثر، لأنها وجدوا أنها بدون ما تشعر الصبية أو الست بصير في تجريح لا يرى بعين المجردة لا الأغشية المخاطية الموجودة. تخيلوا. فبنحب أنه يكون الأندروير دائما قطن. بعدين إذا صار في عنا أي أعراض يفضل أن نحمل زراعة بدل ما نأخذ مضاد حيوي بدون، يعني صرت حكي أكثر مرة للأهمية. مش عارف إذا في أسئلة ثانية، بس إجمالا المرضى مصابين النخاع الشوكي إذا كانوا متعاونين وإذا كان عندهم إحساس بكل المعلومات اللي حكيناها هم بيقدروا يعني يساعدونا. واحدة من الشغلات اللي أنا بزعل منها من مرضى النخاع الشوكي لأنهم روحتهم على الحمام صعبة، فبيروح بيعملوا شيء كمان بيزيد الالتهاب، إنهم بيخففوا سوائل. بيروح بخفف سوائل عشان ما يروح الحمام. هذا الحكي له ثمن طبعا. الاعتماد على القسطرة الذاتية أفضل من وضع البربيش لفترة طويلة. أنا في عندي مصابين نخاع شوكي أطفال، الأمهات ما عندهم مهارة الكافية يحطوا قسطرة كل 4 ساعات، فبتروح الأم على مركز صحي على كذا بتقول حط لنا بربيش، بتحط البربيش مثلا لمدة 2 أسبوعين عشان تريح، باعتقاد أنها بتريح الطفل وتريح حالها وتتجنب القسطرة الذاتية. القسطرة الذاتية كل 4 ساعات نسبة الإصابة بالالتهابات البولية كثير أقل من أنك تحط البربيش وتتركه لفترة طويلة.